Быть хочу лишь с тобой, секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь в дальние дали с собой. Заветная ты, единственная моя, моя заветная без тебя, единственная моя. Без тебя травы хлопятся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. ماريسا بتطلب من حرس الحدود انه يقتلوا الانكشاري. غولي خان كمان بيحاول يتخلص من خادمه اللي خانه كرمال ماريسا. أنا وفيودور ما بيسمحوا لماريسا تقتل ألتان، بس الانكشاري بيستسلم للموت بعد الظلم اللي تعرض له. فيودور بيمنع غولي خان انه يقتله لألتان، وبياخد ألتان منه بالغصب وبيسلمه للشرطة. أكيم عم يخطط لحتى يخلص من بيترو بأسرع وقت، بس الست داريا بتنبه يورملاي على الجريمة اللي ممكن إنها تصير عندها بالفندق. شفت ضيفك؟ هو معه مصاري ولا لا؟ هو رجال محترم. ما بدي أحكي مين هن لأنه بيخصوني كتير. قولتك هو حامل مصاري كتير بجيبته؟ هيك بكوات بيكونوا حذرين زيادة، ما بياخدوا معهم مبالغ كبيرة وقت السفر. يا رب تسامحني، هو بكرة بده يسافر. لا، ما بقدر خليه يروح من هون أبداً. أنا لازم خلص عليه. ليش شو رح تستفاد منه يعني؟ أكيد ما نحامل مصاري. في بيني وبينه حسابات قديمة. انتوا بتعرفوا بعضكم؟ خرب لي كل شغلي بسببه. الأتراك تركوني، بطلوا يوثقوا فيني وما عاد طلبوا مني شي. ما رح مرق له اللي عمله. رح تضل هون كل الليل؟ لا، أنا ما بقدر ضل كتير. خلص جماعتي بيخلصوا لي موضوعه. هلأ العين علي، ما بقدر خاطر بحالي. ماريسا، ماريسا، هي أنا أكسانا. قولي لي شو عم يوجعك يا روحي؟ عم تسمعيني؟ طمنيني، كيف هلا؟ سخنانة كتير وعم تهلوس. الممرضة معنا موجودة، وما في حدا بالضيعة يساعدها، وعلى المدينة صعب نوصلها. يمكن ما تتحمل للصبح. شو هالحكي؟ شو عم تقولي انتي؟ انتبهي على كلامك، أكيد ما رح يصير لها شي. طيب أكسانا، أنت روحي على البيت وأنا بضل معه. لا أنت روح، أنا بدي ضل معه. أكسانا، يلي قدامك هاد زلمة، ما أنه ولد لحتى ما تردي عليه. الزلمة اللي بجد ما بينام برات بيته. شو؟ فهمت عليكي. أنا اضطريت ضل بالمدينة مشان تابع قضية ألتان. طيب وين نمت وقتها؟ نمت بالفندق. فندق أولغا مو هيك؟ شوفي، لازم برر لي؟ ايه لازم تبرر لي. أولغا من عائلتنا، هي كانت مرت أخي وأنا لازم دير بالي عليها. المهم تفضلي روحي على البيت. ماني متحركة من هون. ايه أنا بروح. هي أكيد بالضيعة، يعني سهل علينا نلاقيها، ما رح نتعذب.
ايه بس ما فينا نروح لهنيك بشكل مباشر، الحراس ما رح يرحمونا. ونحن من امتى كنا نخاف منهم؟ بجوز تصير مشكلة كبيرة ويعرف أبوك فيها ويجن. ممكن، ما بدنا نعمل مشاكل، بس أكيد في أساليب تانية. شو هالأساليب بقى؟ كل مرة بالحياة بتحب شي معين، بس كلهم عندهم شي مشترك. وشو هي هالشغلة اللي بيشتركوا فيها؟ ولا مرة عرفتها بحياتي إلا ما طمعت بالذهب والهدايا والألماس. برافو، فكرة ممتازة. قولي خان، قولي خان. مين في هنيك؟ قولي خان، انت ليش قتلتني حبيبي؟ مين انتي؟ طلعي وحاجة تستغبيني. هي قلتان تبعك لسه عايش، شو بدك؟ بس هو مانو لإلي. لكن لمين؟ إلي يعني؟ مانو لحدا. أساساً ما عاد تفهم أنت شو بدك فيه. بتجي من وراك المصيبة أكبر من الثانية. صحيح، بس هلأ هو بحاجة لعناية خاصة لأنه نفسيته بتكون تعبانة كتير. مو لازمه شي أبداً. لو لازمته مساعدة كان قبلها. هو ما بيعرف شو بده، مثل ماريسا، صنف خاص فيهم، صنف ملعون. ومع هيك لساتك بتحبها لهلأ؟ ما عدت أعرف إذا بحبها ولا لا. مراد، شو لقيت حدا؟ لا ما في حدا يا بيك. دوروا بكل جنينة، بدكن تلاقوا لي إياها. دوروا بالغرفة السرية، يمكن متخبية فيها. من هون لساعة بدي إياها عندي. قولي خان، تعال عندي ابني. شو اللي صاير؟ شو القصة؟ ما في شي بخوف أبي، أنت روح نام. كيف يعني روح نام وأنت مخلي الحرس والقصر كله مستنفر وما بعرف من شان شو؟ شكيت إنه فات لعنا شي واحد من جماعة الحراس. وشلون بده يفوت؟ حراسنا كتار ومحاوطين القصر. قلت لك إنه شكيت أبي بس ماني متأكد. وليش أنا آخر واحد بيعرف شو عم يصير معك؟ مو عيب ما تخبرني بكل شي؟ أنا هون يلي بعطي أوامر للحرس مو أنت. قولي خان، أنت عم تتصرف بدون مسؤولية. أبي أنا ما عملت شي. يلا بسرعة، دوروا بكل مكان. تفضل. الحصان طعميناه وشربناه. فلاس، افتح البوابة. طمني حضرتك، انبسطت عنا، كيف الخدمة؟ يعني مثل أي فندق تاني، ما في فرق كبير، بس كان في ناموس كتير بالغرفة، لازم تلاقوا حل للموضوع. معك حق، الناموس كتير بشع، جربنا كل أنواع المبيدات وللأسف بتحسن بسبع أرواح. بس أكيد في حلول. ماني متأمل لاقي خدمة ممتازة بأي مكان. يلا امشي.
خطرنا على بالك، خطرنا يا هوى، كملنا ومالك نحن. وقف عندك، وقف عندك، لا تتحرك، ما تتحرك ولا كلمة. لا تقاوم، زين، لا تقاوم، بعدوا عني، لا تتحرك، شو بدكم؟ لا تتحرك، لا تتحرك. فيودور، شوف كأنه في مشكلة هنيك. كأنهم عم يضربوا حدا. معقولة تكون نفس العصابة؟ يلا وراي. خلاص يلا خلاص خلاص. يلا خذوني. بعد عنه انت وياه. بعد عنه. بعد نزل على الأرض. نزلوا على الأرض. نزلوا لشوف. عرابي؟ فيودور، شبك مين هدول؟ خير شوفي انت يا حبيبي، كانوا بده يقتلوني. ماريسا، شو صرتي أحسن؟ بحياتي ما رح أصير أحسن أكسانا. أنا عن جد بدي موت. لا لا تقولي هيك، هالحكي بيغضب الرب. أنا ما عاد حاسة بأي شيء. الإحساس اللي هلأ حاسسته مثل كأنه في جبل على صدري. روقي، هلأ بتصيري منيحة. ماريسا، لازم تروحي لعند المحترم، شو ما صار معك رح يساعدك وبيصلي لك مشان ترتاحي. اشربي. الانتقام هو الحل الوحيد، ما في غيره. لا تغلطي ماريسا، الانتقام ذنب. انتي بتعرفي ربنا وما بيصير تغلطي هيك غلطة. ما عم فكر بشيء إلا وجعي. هذا الوجع بالنهاية رح يروح، المهم تعيشي بضمير مرتاح. قولي لي شلون؟ يعني ما تغلطي بحق حدا. طيب والعالم ليش بتغلط بحقنا؟ ما رح أقدر سامح أكسانا، وما فيني أكون ماريسا القديمة. أنا خنت الرجال الوحيد اللي حبيته بحياتي. كيف قدرت سلمه للشرطة وخليته يتعذب؟ هلأ هو أكيد مو طايق يشوفني. من وين جبتي هالحكي؟ حتى لو اللي قلته غلط، بس أنا بالنسبة له هلأ ميتة. يا ريتني لو إني متت وما عملت هيك. بجوز ما تكوني هيك بنظره، بكفي هبال. بتقله اللي صار غلطة، والبيك ندمان على تصرفاته وحابب يصلح غلطه. حلوين؟ حلوين، بس أصلا أنت بتفهم بالشغلات الحلوة. هي بتستاهل هالجواهر. بتفهمها إنه هدول تعويض بسيط عن سوء التفاهم يلي صار. شو ساوي إذا ما قبلت تاخدهم؟ شو يعني ما تقبل؟ ما في ولا مرة بتقدر تقاوم هذا الجمال؟ ولا مرة من نسواننا، بس نحن ما بنعرف طباعها الحارسة. كلهم بيحبوا هالشغلات، بس معك حق، هي مرة مختلفة كتير. معقول ترفض الهدايا؟ إذا رفضتهم أنت تصرف، أنا بوثق فيك. تأمر يا بيك، بتشكرك. المهم هلأ بدي فاجأة، بدي كل شي يكون مميز. خليها تعرف إنه هدول ولا شي. يلا روح. اربطوهم، اربطوهم منيح لهدول الكلاب واوعكن يهربوا. فيودور، انت شو يلي جابك على هالمنطقة؟ وصلتني أخبار من عالم ولحقناك مباشرة، ومبين إنه منيح لحقناك. أنا عرفت مين يلي بعتهم، يلا لشوف، ورح خبرك مين هو، بس بمخفر الشرطة.
هدول حسابهم عندي وما رح أمرق لهم إياها على خير. فيودور، هدول شو بدنا نعمل فيهم؟ رح ناخدهم على المخفر. إيه صح، هذا الشيء اللي لازم ينعمل. يلا شباب، على حسنا. جاي على بالي موتكن. أنا بفرجيكن. تعال ندفش العرباية. يلا امشي. تفوش. امشي امشي. يلا خدوا أحسنتكم. يلا يا شباب. ماما شو رأيك فوت الغراض لجوا؟ حاسة الدنيا كأنها بدها تمطر. ايه ماشي بنتي، ما بدي شي يتعبى مي. داريا الكسيفنا، بشكر الرب انك اجيت لعنا. كيفك ليديا؟ طمني، شو عندك اخبار؟ في اخبار. لقوا الزعران واخدينهم على الشرطة، بس بصراحة أكيد ما كان بيناتهم. هرب هالمجرم الواطي. لا تقلقي، رجالي ورح يحكوا كل شيء للشرطة وأكيد حنلاقي. أنا بتمنى. أنت ما رح تتركنا صح؟ أنا ماني خايفة على حالي بنوب، خايفة على ليديا. ما بدي منك إلا تدير بالك عليها. لا تاكلي هم، رح نعمل كل شيء بيطلع بإيدنا. شكراً من قلبي، رح ضل عم بدعي لك عمري كله. بتشكرك داريا الكسيفنا. طيب شو رأيك تضل تاكل وترتاح شوي؟ لا ما عندي وقت، بالبيت برتاح. تعال بأي وقت، رح نكون ناطرينك ومبسوطين بجيتك. بتشكر حضرتك، بس يصير في أخبار بيجي بقلك. شكراً على تعبك. خذ هالشوال، خبيه عندك، حطيت لك عليه علامة من تحت. ليش شو في؟ ما دخلك ومو من حقك تسألني، بتخبيه عندك وبس. مو مشكلة، بس رجالك لقطوه حرس الحدود، ما سمعت. وشو صار بالزلمة؟ لساته عايش لهلأ. هالحقير الواطي، معقول ما عم أقدر أخلص منه ولا بأي طريقة؟ أكيد أخذوا رجالي على الشرطة. ايه صح. لك شو هالمصيبة هي هلأ؟ نيل انمسك معهم شي؟ ما بعرف، بس أخذوا الكل على الشرطة. بدي لاقي طريقة لحتى طلعهم من عند الشرطة بأسرع وقت. نحن لازم نستنى، ما بدنا إياهم يشكوا فيك. أنا أساساً ما فيني أنزل على المدينة قبل ميد خبرني استناه، بس قلبي مو مطمن، خايف الشباب يعترفوا علي. وقف وقف، خلص وصلنا. يلا انزل انت وياه لشوف. تحرك نزار. لا تدفش خلاص. لو بناخد مصاري على كل واحد بنمسكه. كل واحد بيمشي لحاله. كنا تغدينا غدا مرتب، مو هيك يا شباب؟ ما مهم الغداء، يلا قدامي. هم مسكناهم. خفوها، خلصنا اسرع. يلا تدفش. يلا وقفوا هون، واحد واحد. يلا خلصني. ايه فايت فايت. بشكرك مرة تانية فيودور. يعني هن هجموا عليك على الطريق وكانوا بدهم يقتلوك؟ ايه تماما، كانوا رح يقتلوني. لولا فيودور والحرس كنت رحت فيها. وصلوا باللحظة المناسبة وخلصوني من هدول الأوباش. كله كان مزح. كنا عم نمزح. شلون يعني كنتوا عم تمزحوا؟ ايه. مين كان عم يحاول يخنقني وبده يموتني؟ بس يلي انتم ما بتعرفوه اني بعرف مين يلي بعدكم تقتلوني. ما بدي اسمع ولا صوت. السيد بيترو ارتاح شوي لو سمحت. السيد جلاديش صار على وصول وهو بحل هذا الموضوع. يا ريت تحلوها، ما فيني استنى كتير. يسعد أوقاتك سيدي المحقق. شو شايفكن عنا؟ ناطرين حدا؟ جبنا لكم شوية زعران تربون.
ومين هدول الزعران؟ صار في عندكم عصابة كاملة جوا، بيكونوا هلأ ناطرينكم. خير؟ شو صاير هون يا رجال؟ سيد بيدرو؟ ايه أنا؟ شبك متفاجئ؟ خدوهن على الحجز. تفضل لعندي على المكتب، بنحكي هنيك. شكرا للمرة الثالثة. رح نحل القصة. بتمنى هالشي. ايه انتوا مرتاحين؟ قوموا قدامي على الحجز لشوف. لوين يلا تحرك. لوين لكم كنا سكرانين وما لنا حاسين. امشوا يلا. بالحقيقة ما كنت متوقع اني ممكن التقى فيك بحياتي كلها سيد بيترو. كنت مفكرك هاجرت من زمان. طلع عليك إشاعة قوية إنك التزمت ورحت على الكنيسة. وأنا كمان تفاجأت لما عرفت إنك صرت رئيس المخفر. أنت كيف قدرت توصل لهي المرتبة؟ أنا بظن إنك عملت شي ما كان متوقع. أنت شو قصدك؟ يعني ليش عم تسمعني هالحكي؟ المهم إنه نحن عايشين ولساتنا بصحتنا لليوم. عايشين صحيح، بس كنت رح أموت من شوي على إيد هالزعران. بوعدك إني رح ربيهم وما رح اسكتلن. بعرف مين اللي بعتهم يقتلوني، وما بخفيك أبدا إني انصدمت فيه. مين هو؟ أكيم بروكلوفيتش. لك لا، شو هالحكي؟ هذا الشي مو صحيح. أنت عم تتبلى أكتر حدا بيعمل أعمال خيرية، وهو مو ممكن يعمل أي شيء مخالف للقانون لأنه بيساعد المساجين ليصيروا مناح. سيد بيترو شكلك مخربط فيه. لا أنا مو مخربط بنوب. اسمعني جلاديش، أنت بتعرفني كتير منيح. لو ماني متأكد ما قلت اسمه، وبحياتي ما غلطت. طيب منشوف، احكي لي كل شيء بتعرفه عن أكيم بروكلوفيتش. سجل يلي رح أقوله وبسرعة. هلأ الشرطة بيكون طاير عقلهم. خلصناهم من هي المهمة وجبنا لهم الزعران على طبق من فضة. هدول رح ينحبسوا كلهم، بس يلي بيهمني ينمسك الكبير. لا تخاف يا زعيم، هلأ من كتر الضرب جوا بيعترفوا وبيقولوا على كل شيء. طيب ماشي، لكن روحوا جيبوا بروخر وميرون واطلعوا على الحراسة. وانت؟ أنا عندي شغلة لازم أروح وأقضيها. ايه روح، يلا امشي وراي. يلا. اجوا الاتراك، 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 اجوا الاتراك. يا صاحبة البيت. ماريسا، كأنه الأتراك إجوا لعنا. رايحة أشوفهم. هنن بدهم ياكي. شو بدهم مني؟ ما بعرف، بدهم يشوفوكي. وأنا ما بدي أشوفهم بنوب. طيب شو بدي أقول لهم هلأ؟ بدك قلعهم؟
إذا عملتي مشكلة جديدة مع الأتراك السلطات الروسية ما بترفع فيودور. تطلعي تشوفيهم؟ بطلع بشوفهم. شو بدكم مني؟ نهارك سعيد يا مدام. اكيد جايب شيء مهم. بصراحة أجيت لهون بأمر من سيدي غولي خان بيك. هي بعرف انك من طرفه. احكي. تسمحي لي فوت لعندك؟ الباب مفتوح. البيك ندمان على اللي صار. هو ما عرف انه اوامره رح تنفهم بهالطريقة البشعة هي. غولي خان بيك امر بس يدوروا عليكي ويتفقوا معك على لقاء. يتفقوا معي؟ لكن اللي خطفوني شو؟ ايه بس يلي خطفك حاول يخدع غولي خان بيك ويطلب فدية. بتفكير غولي خان بيك ما ممكن تمرق حتى فكرة خطفك. كأنه هدول كل يوم بيخترعوا له قصة جديدة. هدول شو بدهم من هي البنت؟ يحلوا عنا ويتركوها بحالها. وانتوا جايين تكفروا عن ذنوبكم؟ وليش غولي خان ما اجى بذاته لعندي؟ خايف مني ولا شو؟ أنا عم نفذ أوامر غولي خان بيك. هو طلب إنه وصل لحضرتك هدول الهدايا اللي مو من قيمتك، وبتمنى إنه هالهدايا تساعد بنسيان سوء التفاهم يلي صار بيننا وبينك. يعني برأيك هدول بنسوني اللي صار؟ يعني هذا هو ردك؟ حتى اعتذاره وقح، وانت خادم وفي لمعلمك. وصل له انه نحن ما مننشرى وما عنا اي نية نخدم الاتراك. برافو عليها ماريسا، عرفت تربي لها الحقير. Мощным взмахом поднимает он красавицу княжну и за борт ее бросает в набежавшую волну. И за борт ее бросает в набежавшую волну. شوفي كيف صحصحتي ماريسا لما اجوا الاتراك لحتى يعتذروا. خليهم يتهنوا بالمجوهرات تبعهم، ولازم نكنس وراهم منشان ما تضل ريحتهم موجودة بالمكان. ولاد الضيعة أخذوا كل المجوهرات، ما خلوا ولا قطعة. بس شكلهم ما شافوا هذا الخاتم. بدهم يشتروني بشوية مجوهرات، لسه ما بيعرفوها لماريسا. بس مو مشكلة، أنا بعرفهم. وهذا كبي، مو ناقصنا قرف هون.
لمين هذا البيت؟ قولوا لا تخاف. عايش فيه يرملاي وأنا. وهي اللي فاتت هلأ من الحرس ما؟ هي قرايبته لجابرييل، اجت من القوقاز زيارة. وشو اسمها؟ زويا. شكرا يا ولد، بتستاهلها. خود. أولجا، في عندي أخبار. بتمنى تكون حلوة. لقطنا عصابة أكيم. وأكيم شو صار فيه؟ للأسف ما كان موجود، وقال لك إننا مسكناه. هو إجا لعندي امبارح، بس قلعته من بيتي. شو إجا يعمل؟ إيه، كان جايب لي ورد. مو مرتاح بنوب لهالزلمة. ما رح خاف من شي، ولازم خبر إيليا على كل شي مشان ما يشتغل معه، وما بخلي حدا من رفقاته يشاركه. لازم نلاقي له حل. جاي وجايب ورد هالوقيح. أنت شو غيران؟ أكسانا اللي غيراني. بس ما في سبب. لا في سبب. كل الوقت عم فكر فيكي وهي حاسة بمشاعر. فيد لو سمحت. بعرف ما في داعي أولجا، بس أنا ما عم بقدر. فيد بترجاك، ما بدنا نفتح هالقصص، قصتنا مستحيل. أولجا. فيد. ماريا. نعم؟ وصلي فيه دور على الباب. ماما. شو صاير معي؟ هنن شافوني. مين اللي شافوكي؟ قبل ميدي اللي بيشتغل عند جولي خان. هذا نفسه اللي جاب الذهب. طيب هو عرفك شي؟ أنا حاسة إنه عرفني. حتى لو ما عرفني أكيد رح يدور وراي. هو ذكي كتير. إذا ما فهم شو قصتي ما رح يرتاح. أنا لازم أتخبى بشي مكان بعيد. هاي مو مشكلة، لا تتوتري قبل بوقت، نحن موجودين. ما بيصير بقى تضل بالضيعة، بيلاقوها ببساطة. ما رح نسلمون ياها. بس هي من الرعاية الأتراك، إذا طلبوها الأتراك رح نضطر نسلمها لأنه ما فينا نعلق بمشاكل معهم. رح أقوم جيب لك مي ونفكر شو بدنا نساوي. أنا بعرف شو لازم نعمل. ناخدها على المدينة اللي عند أولجا، هي قرايبتنا وما رح ترفض. لا بلاها لأولجا، يلي بيربطنا فيها توفى وما عاد تقربنا. أكسانا أنت وفيودور حلوها بيناتكن، لازم نحميها للمخلوقة. معقول غيرتك مو مقبولة؟ ما عنا غيرها بالمدينة. مو ظابطة بدي غيرتك عليها. ماشي، أنا موافقة. رح نوديكي لعند أولجا واللي هي قرايبتنا. شكراً لكم. ولا تروحي على القصر بالليالي، صارت خطرة، مو وقتها هلأ.
شو هالمكان الملعون هادي اللي عندكن؟ شو ما حاولت تعمل ما بيزبط معك. شو صاير معك؟ احكي لي بركي بقدر ساعدك. بدك تساعدني؟ روح لكن وجيب لي آلتان. انتو ما قدرتوا تاخذوا لي شو كان معه حماية؟ مع هيك عالم منحلها لولا تدخل الحرس. يعني عم يحموه وصلوه بإيدهم على الضيعة؟ لا، رجعوه على الحبس. هيك تغير المخطط. معناها لازم نقتله بالسجن. قديشك فهمان؟ مرة عن مرة عم تصير أذكى بكتير، بس غريبة أنا مالي حاسك أبداً عم تتطور. الغباء عم يشر منك. ايه طلباتك صعبة ومو سهل تنفيذها أبداً. بدك طلبات عادية اشتغل مع حدا تاني، ما عندي طلبات عادية أنا. لا مو هذا اللي أنا كنت بدي أقوله. كتير بتهمني ثقتك فيني. بما أنه بتهمك اسمع، أنت بدك تخفيه اليوم، بكرة بتكون تأخرت. عمل شي لدرجة إني إنساه. أنت بتأمر، رح نفذ ورح تشوف. عفوا لو سمحت. عم تحاكيني؟ ايه عم بسمعك. عندي معلومات لحضرتك ممكن تهمك. شو هي هالمعلومات؟ لقطوا عصابة أكيم. إذا مو اليوم بكرة رح يعترفوا عليه. من وين بتعرف؟ عندي معارفي وكتير موثوقين. ما بدي أحكي مين هن لأنه بيخصوني كتير. شو بتقدر تعمل؟ بجيب لك كل المعلومات. أي معلومات عن دوريات الحراس بتجي لعندي. أنت كنت أخذهم من أكيم، بس أنا اللي كنت خبره ياهن. ليش ليكون في وسيط بيناتنا؟ وبما أنه صار في إشارة استفهام حوالين أكيم نقدر نتفاهم. عارفان بشو عم تخاطر؟ إيه طبعا. مو مشكلة، أنا عجبني هالأسلوب، وهذا بيعني نحن فينا نتفق كتير. عن قريب كتير رح يقصوا له راسه لأكيم. بس بدي أفهم الزلمة من شو مخلوق. أهم شي ما يضل عم يهتقبي بالمصاري اللي دينوا إياها. مو مشكلة ليديا، أكيد رح تنحل الأمور، خصوصاً إذا الشرطة تدخلت، وإذا تنازل عن المصاري اللي بده إياها منا رح نقدر نظبط الشغل ونكبره. أنا مبسوط بشوفة الأم وبنتها. صحيح أنا كنت ضيف عندكم من قبل، بس للأسف ما صح لنا نلتقي. اسمحوا لي أقدم لكم كل احتراماتي. نحن منحب كل ضيوفنا، وإذا حابب ترجع لعنا مرة تانية بخبرنا شو بتحب ونحن منجهزه. شكرا لحضرتك. إذا بتفضل الأكل التركي نحن فينا نعمله كرمالك، المهم تكون مبسوط عنا. صدقا إنه حضرتك أنت وبنتك زينة هذا المكان. وبمناسبة تعارفنا أنا حابب أقدم لكم هالهدية، رجاء اقبليها. معقول؟ هاي الهدية كتير غالية. حضرتك هيك عم بتحطنا بموقف محرج كتير. لا ترفضوها، خدوا هالهدية كذكرى. شكرا لإلك. شكرا، بس أنا ما بعرف شو قدمنا لك لناخد هيك هدية. اتفضل لعنا باستمرار ونحن رح نقوم بواجبك طبعا. أنا حابب أعزمكم، أنا بشتغل عند السفير التركي وهو بيعمل سهرات بالقصر. هو بيحب إنه يكون عنده معازيم روس كمان. هذا الشيء بيساعد بالتقارب بين الشعبين. أكيد رح تشرفوني وما تخيبوا أملي. بالحقيقة ماني عرفانة كيف بدي أتشكرك. أنا وبنتي ليديا ملينا من وجودنا بهذا الفندق، خصوصاً إنه بعيد، يعني ما فينا نترك الشغل، ومن زمان ما رحنا لمكان. وبنتي ليديا لساتها صغيرة وما عندها رفقات بالمرة، وهالعزيمة فرحتنا. معناتها أنا رح أكون مبسوط بشوفتكم،
والدعوة رح أبعت لكم إياها بتشكرك. بالإذن. عفوا سيد بترو، قولي خان بيك بالجنينة وبده يشوفك. انت كذبت علي، هي لسه عايشة. شو يلي عم يخليك تحكي هذا الحكي؟ أنا أعطيتك مصاري تكفيك وتكفي أهلك، أنت ليش خدعتني وما قتلتها؟ بس أنا عملت كل شيء، قتلتها مثل ما طلبت مني. لكان ليش كل ليلة عم تجي لعندي وترعبني؟ شو يعني عم تجي لعندك؟ هذا الحكي مو صحيح. عم شوفها بالجنينة كل يوم. بس برأيي هاد مجرد وهم براسك. مرتك ميتة هلأ. طيب فكر فيها، كيف ممكن تفوت بين كل هالحراس؟ شو القصة قولي خان بيك؟ إذا مرتك لساتها عايشة أكيد رح تتخبى، ما رح تكون مجنونة وتجي لعندك برجليها مشان تقتلها. هذا الحكي ما في عقل بيتحمله ولا بيصدقه. بعتذر على اللي رح أقوله، بس شكله ضميرك عم يعذبك لأنك قتلتها، ولازم تروح لعند دكتور شاطر يشوف وضعك. رح طلع جناني عليك إذا بتطلع عم تكذب علي.